كل ما اصحى من النوم بابقى عاوز انام تاني، وكل ما اشوف اي حاجه لها علاقه بالتعليم بيغم عليا. فبما ان اخوك كان نفس الموضوع، وكنت كل ما امسك حاجه اذاكر فيها كنت بنام بسرعه. كنت فتعال اقول لك على شويه حاجات كده تفوقك وانت بتذاكر وتخليك تصحى من النوم فايق ان شاء الله. اولا لو ما تعرفنيش، معاكم احمد طلعت، طالب في طب بشري، اساعدكم ان شاء الله في كل حاجه في ثانويه عامه. فما تنساش اللايك والاشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يجيلك كل الفيديوهات اللي جايه. اولا كده احنا هننقسم لفريق. في منكم اللي بينام كتير جدا وبيعاني ان هو كل ما يصحى من النوم بينام تاني، وفي منكم اللي بينام قليل او بيعاني مثلا من صعوبه في النوم. طيب اللي بينام قليل ده هيكون فريقين برضه. في منهم اللي بيستعبط وهو بيقول بقى ان انا في ثانويه عامه ما ينفعش انام، لازم انام ساعتين، نمت 3 ساعات والله لا اصحى اعاقب نفسي واجلد نفسي 24 جلده. ما ينفعش الكلام ده خالص. ليه بقى؟ لان انت في ثانويه عامه، مش معنى كده ان انت مش داخل حرب اكتوبر، فما ينفعش انك تنام ساعتين او 3 هتصحى لا فايق للدروس لا فايق انك تذاكر، مش فايق لاي حاجه. طيب في بقى اللي هو فعلا مش عارف ينام، يعني هو خلص مذاكرته وعايز ينام ولكن مش عارف ينام. غالبا الشخص ده بيعاني مثلا انه بيقعد بيفكر كتير قبل ما ينام، دماغه مش بتبقى فاضيه قبل ما ينام. ممكن يكون قلق، يعني بسبب قلق مثلا من ثانويه، كل شويه بيفكر في حاجات في الثانويه عامه والكلام ده، فده قلق. طيب حله ايه؟ حله انك تبطل قلق. والله انت لو قعدت مع نفسك كده وفكرت هتلاقي الموضوع مش مستاهل خالص. يعني خدها قاعده كده من اخوك: الشاطر في الاخر هو اللي يتجوز الاول، والشاطره في الاخر هي اللي تعرف تعمل بشاميل، مش اللي تعرف تحل مسائل الطيار. المهم بجد، انت قبل ما تيجي كده تنام فضي دماغك خالص من اي حاجه، يعني خلي دماغك كده فاضيه جدا وشغل القران جنبيك وهتلاقي الدنيا ان شاء الله ظبطت. نيجي بقى لاخويا اللي الدنيا بايظه معاه خالص وبينام 64 ساعه. الحمد لله كنت من الفريق الجامد ده والله. المهم معظمنا بيعاني من ان هو دلوقتي بيتدخل مثلا في الشتاء، في ان كل ما يحط دماغه في حته بينام فيها. فهقول لكم على شويه حاجات كده ان شاء الله تساعدكم وتناموا قليل ان شاء الله. مش معنى كده انك تناموا ساعتين، تناموا نومكم الطبيعي، ولكن مش كل ما تقعد في حته تروح تنام، مش ناقصين فضايح. اول حاجه هنعملها ان احنا هنعالج النوم بالنوم. ازاي؟ يعني انا بنام كتير، فبالتالي اول علاج لي انك تاخد الكفايه من النوم. يعني ما تكونش نايم 4 ساعات وتقول لي اصل انا بنام كتير. ما تكونش مثلا نايم 4 5 ساعات برضه وتكون مستني من جسمك ان انت تصحى بقى تنين مجنح وبتطير وتروح الدروس وتيجي تذاكر والكلام ده خالص، مش هينفع خالص. لازم تكون بتنام على الاقل من 6 ل 8 ساعات. نام الوقت ده كافي الاول، بعد كده شوف هل انت فعلا لسه بتنام اكتر من كده ولا لا. تاني حاجه، طب انت خلاص صحيت من النوم، اول حاجه اعمل كوبايه قهوه كده. يعني معظمكم هيفوق من القهوه. ليه؟ لان القهوه فيها كافيين، فبالتالي الكافيين ده بيفوقك وبيعمل على تنشيط الدوره الدمويه. فانت اعمل قهوه، وانا عادي يعني مجين الدنيا ماشيه تمام. ما تروحش تشرب لي بالله عليك 6 مجات وتقول انت هتفوق، انت كده هتموت نفسك. طيب الناس اللي عندها مثلا مشكله من الكافيين عموما ممكن تشرب شاي. ده استنوا، الشاي برضه فيه كافيين، ما تشربوش حاجه. نام. وزي ما قلت انت لازم تكون واخد كفايتك من النوم، لان اثناء النوم كل المذاكره اللي انت ذاكرتها بيعمل لها عمليه بروسيسنج او معالجه. يعني ايه معالجه؟ يعني بتبدا تتظبط في دماغك وتبدا تثبت في دماغك. اما انت مثلا لو قعدت تذاكر لحد الفجر وصحيت بعد الفجر مشيت على درس وجيت من الدرس مش عارف رحت درس وقعدت تذاكر تاني وقعدت انت مطبق كده يومين ورا بعض، انت في الاخر هتلاقي نفسك كل اللي انت ذاكرته ده يبقى تعالى بعدها باسبوع. افتكرت كلمه منهم يبقى تعالى قول لي. ليه؟ لان كل المعلومات هتطير من دماغك، لان انت اول ما بتذاكر وبتبدا تنام بعدها بيبدا عقلك يسترخي كده ويشوف كل اللي انت ذاكرته ويبدا يظبطه واحده واحده. تاني حاجه وهي اسمها الساعه البيولوجيه. يعني ايه الساعه البيولوجيه؟ يعني انت بتشوف الوقت اللي جسمك يعني هيديك اعلى تركيز فيه، وده طبعا الوقت اللي بيكون جسمك بيفرز فيه هرمون الكورتيزون. زي ما انتوا واخدين في الاحياء، فبالله عليكم فوقوا معايا كده. هرمون الكورتيزون بينشط دماغك وبينشطك عموما. طب الهرمون ده بيفرز من امتى؟ بيفرز من الساعه 4 لحد الساعه 10. فانت ما تجيش تكون نايم لي من 9 بالليل لحد 9 الصبح وتقول لي ان انا هصحى. انت خلاص يا حبيبي، الكورتيزون تم بحمد الله، الكورتيزون صحي قبلك واتفرز قبلك واتكسر قبلك، فانت هتصحى تلاقي هو خلص ليلته وروح بدري. فانت لازم تكون مظبط وقتك ومظبط نومك بناء على الحاجات دي. ليه؟ ما انت برضو في وقت مثلا زي 2 بالليل 3 بالليل، انت الوقت ده جسمك بيكون متعود ان هو عاوز ينام فيه، فانت بتحاول او عمال تحاول ان انت تذاكر فيه ومع ذلك بتنام تاني. كمان ده يكون شاهد لينا على كلام النبي عليه افضل الصلاه والسلام: بورك لامتي في بكورها. يعني طول ما انت بتصحى بدري هتلاقي في بركه في الوقت. يعني انت لو صحيت من بعد الفجر وذاكرت لحد الظهر هتلاقي في كميه بركه في الوقت لا توصف. كمان اول ما تحس وانت بتذاكر ان انت بدات تفصل وعاوز تنام، على طول قوم اعمل حاجه. اعمل ايه؟
اعمل تمارين بجد، سواء بنت او ولد، اتحركوا عموما. ليه بقى؟ وانت قاعد فخلاص دماغك بتبدا تفصل واحده واحده. اول ما بتبدا تقوم تعمل تمارين بتبدا تاني الدوره الدمويه تنشط في جسمك عموما، ويبدا الدم يروح لدماغك فتبدا تفوق وترجع تاني. تيجي بعدها مثلا بساعه او بنص ساعه تلاقي نفسك وانت قاعد، فبالتالي تقوم. يعني انا مثلا كنت بقوم اول ما احس ان انا هنام اقوم اغسل وشي كتير. كمان الحل برضو اللي هو كبير جدا، انك تاخد شاور وشاور بارد تلسع جسمك كده، هتصحى فايق 3 ايام ورا بعض. وزي ما قلت وانت بتذاكر تقوم كل شويه كده تفوق جسمك، سواء تتحرك سواء تطلع في البلكونه تشم هوا وترجع تاني. المهم انك تعمل اي حركه تنشط دماغك فيها وتمشي الدوره الدمويه تاني وترجع تذاكر تاني. كمان لازم تذاكر في اضاءه عاليه، يعني ما تروحش برضو تحط لي على المكتب شموع كده وتحط لي لمبه خافته وتقول لي انت عاوز تذاكر. بالله عليك الجو الرومانسي وجو الشموع والحاجات دي خليها بعد ما تخلص ثانوي وانت قاعد. يعني بص كلف كده، يعني بص ذاكر في 10 لمبات. انا بجد انا حاطط في الاوضه بتاعتي 4 لمبات، يعني 4 كده. لو انت ايه بالليل سواء بذاكر بالليل او بذاكر الصبح انت حاسس ان انت قاعد في ضوء الشمس بجد، لان هو ده الى حد ما بيبدا يعود جسمك ان انت ايه صاحي، ان انت الصبح ما تنامش. لان جسمك كل ما الاضاءه بتبدا تقل جسمك بقى ايه بيعمل ريلاكس وبيعمل ايه بتيجي عامل ريلاكس على السرير مره واحده ما بنشوفكش غير الصبح. فلازم تذاكر في اضاءه عاليه، سواء مثلا ممكن الصبح تذاكر على ضوء الشمس تطلع فوق تعمل اي حاجه، ولو بالليل زي ما قلت تزود اللمبات عندك في الاوضه، فده طبعا هيظبط معاك. كمان بلاش اكل كتير قبل المذاكره، بالله عليكم حله المحشي اللي انتوا جايبينها دي تاخدوها كده، واول ما تخلصوا مذاكره الحمد لله الذي تتم بنعمات الصالحات خشوا عليها وابقى كلوا. ما تروحش قبل ما تذاكر تروح تجيب لي اكل قد كده حواليك وتبدا تاكل. ليه؟ ده بيقلل الدم في دماغك وبيقلل الدم عموما وبيودي للمعده. المعده ما شاء الله بتبقى خلاص ما هي بتهضم بقى من انت لسه واكل نص عجل، فبالتالي مش هتروح لدماغك، بتبدا الدم يزداد في المعده علشان تشوف الدهيه اللي انت اكلتها دلوقتي. فده طبعا بيقلل الدم في دماغك فيخليك مش مركز فتعمل شوبليكس على السرير فتنام. اخيرا ما تذاكرش على السرير. ليه؟ لان انت جسمك متعود على المكان ده ان هو بينام فيه، فانت اول ما تيجي تقعد تذاكر على السرير تبدا ايه جسمك يبص ايه ده الله مفرش، ايه ده الله مخده، تيجي ايه حاطط سريرك الجميل وما نشوفكش برضه غير تاني يوم الصبح. فما تذاكرش على السرير الا طبعا لو انت بقى متعود ان انت بتذاكر على السرير وخلاص ما بتنامش. ما انا بتكلم في ان انت ايه احيانا بسبب الشتاء ده تلاقي نفسك خدت البطاريه كده وقلت ايه انا هذاكر على السرير عشان اتدفى واطلع باكبر محصله عندي واطير بالليل، فتلاقي نفسك خدت البطانيه الجميله وقعدت على السرير بعدها بنص ساعه نمت. فما تذاكرش على السرير خالص وبس كده. طبق الحاجات دي ان شاء الله وانت مش هتنام كتير او مش هتنام خالص، يعني ايهم اقرب. بس اشوفكم في فيديوهات جدا ان شاء الله، فما تنساش اللايك والاشتراك في القناه وتفعل زر الجرس. سلام.